وبشكر الله، بشكر الله إنه بهالدنيا موجود جمعية بسمة. يعني صدقوني صدقوني لو موجودة كنا بننهار، كنا بنصير على شفير الموت، بس بوجودها وبدعمها الحمد لله عم نقدر نتحرك وعم نقدر ناكل. فبنطلب من الجميع ومن كل اللي بيسمعني ومن كل العالم انه يدعمون، ليضلوا يدعمونا ويستمروا، والله يطول بعمركم وعمر الجميع. بس ما في حدا مثلها، كتر خير اللي عم بيعطي. إيه الله يكتر من خيركم وامثالكم. الله يوفقها الجمعية ويوفق كل إنسان بيعمل عمل خير. ليكو بسمة، ليكو خيراتها لبسمة، كتر خير الله، نعمة بسمة عنا. من قلبي بدعي له والله إيشي. بتمنى من كل العالم اللي بيقدروا يساعدوا كمان بسمة تضل تساعدنا.